اي صباح الخير. هلا هلا، صباح الخير. اي اني مرة جوعان، اريد اكل. okay خوي، خذ لك هاي الخبزايه. okay، عندنا مايه لو لا؟ عندنا مايه؟ اي عندنا الحمد لله مايه. okay، بس خلي اشرب شوية مايه. okay، لا، خلص المايه. انت عطشان خوي؟ انت عطشان؟ لا والله، حتى المايه خلص من يمنا والخبز. شلون ورطة هاي؟ والله خليني اروح الجاري اقول له ينطيني اكل. اي اي، السلام عليكم جاري، افتح لي الباب. اي هلا. وعليكم السلام، وعليكم السلام. هلا. اني واخوي هناك في ذا البيت، خلص من يمنا الماء وخلص من يمنا الاكل، واني اعرف انك كلش غني وعندك هواي فلوس، اتمنى تنطينا شوية اكل please، شوية ماي. لا، ما عندي شيء، ما عندي شيء. روح روح، ما عندي شيء انا هسه، ما عندي شيء انا. please يا اخي، افتح لنا الباب please، والله نحن كلش فقراء يا اخي، please. ما عندي شيء، اقول لك ما عندي شيء. يا اخي. روح، ما عندي شيء. يا اخي، حتى شوية خبز، شوية مايه يا اخي، نكمل نعيش بيهن please. مو قلت لك ما عندي شيء؟ ترى اجيب الشرطه. ما عندي ولا شيء يا اخي، انا هسه عندي شغل، لا تعطلني، انا اريد اروح للشغل هسه. يا اخي يا اخي، please، قبل تروح لشغلك please انطيني شوية اكل، والله راح نموت بالجوعان يا خوي، please. لا، هسه انا ما اقدر، اعذرني، هسه انا ما اقدر، عندي شغل، عندي دوام، انا خلي اروح. okay خلص، تعال خوي، راح نرجع لبيتنا، تعال. okay، ارجع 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 خوي خوي خوي، ارجع ارجع، خلينا نبوق من عنده شوية اكل. عنده هذا كلش غني ذا. بوق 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 بوق، اخذ اخذ اكل، اخذ اكل، اخذ اكل. ما عنده اكل؟ ما في اكل؟ هي ما عنده اكل ذا. okay، اكل اكل اكل، جيب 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 بعد موارد، جيب بعد موارد. okay، خلينا نبوق كل شيء كل شيء كل شيء كل شيء كل شيء. شنو هالصوت؟ داخلين بيتي، داخلين بيتي تبوقون من عندي. طلع طلع الاغراض مالتي، طلع، جيب جيب جيب، طلع اغراضي. ما تطلع، ما تطلع، وين؟ هسه اجيب لكم الشرطة. خلاص خلاص، ما سرقنا شيء، ما سرقنا شيء، بس شوية اكل. لا لا، جيب جيب جيب. بس هاي الحبة انا سرقت، اسف. جيب الاغراض كلها، ترى انا اجيب الشرطة. لا لا، please please، بشرفك لا تجيب الشرطة. شوف اخوك، شوف اخوك عنده اغراض اخذها من عندي. اخوي اخوي عندك اغراض؟ شوف ده يقول لك لا، ما عنده اغراض. خلاص، ما بقنا شيء، خلاص، يلا نرجع للبيت، يلا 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 خوي، تعال تعال نرجع للبيت، ما سرقنا شيء، ده يتهمنا نحن سرقنا اغراض. تعال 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 خوي، تعال تعال، يلا تعال، خلاص خلينا ننزل جوا. تعال تعال، لا، سد الباب سد الباب سد الباب. تعال، عندنا هذا الكهف، خلينا نحط فيه موارد، خلينا نحط فيه موارد. تعال انزل، يلا خلينا نحط فيه موارد. تعال حط كل شيء كل شيء كل شيء، لا تبين عليه. okay يلا نصعد، يلا. يلا انا خلي اروح للشغل، ما دام انه اعترف وقال انا ما بقيت ولا شيء، خلي اروح للشغل. يلا واكمل وارجع. تعال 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 تعال، يلا صديقي، يلا صديقي صديقي، يلا نكمل، يلا نكمل البوق، يلا يلا، فرصتنا فرصتنا فرصتنا، يلا راح نصير اغنياء، يلا جيب جيب كل شيء كل شيء، استكات، diamond، اكل، كل شيء جيبه، كل شيء، اهم شيء الاكل لان نحتاج مرة كثير اكل. يلا يلا جيب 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 جيب، يلا يلا، خذ خذ خوي، كل شيء كل شيء، خذ خذ الاكل اكل، جيب جيب الاكل. ها هنا في axe حلو، يلا يلا، والله فكرة حلوة، يلا نشيل كل الصناديق، يلا شيل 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 شيل، يلا نبوق كل شيء، لازم لازم اليوم ناخذ كل شيء، لان ذا الغني كلش طماع، يعني ما يريد ينطينا اي شيء، فخلينا نبوق من عنده كل شيء، ويلا على السريع، يلا على السريع على السريع، راح يجي راح يجي من الشغل، يلا على السريع نبوق كل شيء، نبوق كل شيء. okay شلنا كل الصناديق، يلا ارجع ارجع ارجع، يلا نرجع للبيت، يلا يلا تعال تعال خوي، يلا خلينا ننزل الاغراض، يلا تعال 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 تعال، يلا خليني اسد الباب. okay يلا ننزل جوا، يلا نزل الموارد، نزل اغراض، نزل اغراض. okay نزل هنا، نزل كل شيء كل شيء، لا تحط شيء حتى لا يبان عندنا نحن بقنا الاغراض. okay يلا على كل شيء كل شيء كل شيء كل شيء، يلا خلاص نطلع، يلا هسه يلا. ها منو خلى الابواب مفتوحة؟ انا اتذكر 100% سديتها قبل ما اروح للدوام. راحت اغراضي كلها، ال diamond والاكل مالتي والفلوس كلها باقوها. لا هسه انا شو اسوي؟ اكيد هذا جاري، اكيد انا متاكد 100%. خلي اروح اساله، خلي ادق على الباب، اكيد 100% هو ماخذه. الو السلام عليكم صاحبي، جاري. ها ايش فيه يا اخي؟ ايش فيه؟ منو؟ ها هاي السلام عليكم. انا جارك، انا جارك. يا اخي ليه يا اخي كنا نايمين؟ ايش فيك يا اخي؟ ايش فيك؟ يا اخي ماخذين اغراضي كلها واكلي، منو ماخذها؟ شنو ماخذين يا اخي؟ ما ماخذين شيء، شوف حتى الصندوق ما بيه شيء يا اخي، شنو ماخذين شيء؟ انا متاكد انت. يا اخي وش ذا الاتهام يا اخي تتهمنا به يا اخي؟ والله ما كل شيء ماخذين، تدق علي الباب بالفجر، ايش السالفة يا اخي؟ انا كنت عايف الباب مسدود. يلا روح روح، ارجع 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 لبيتك يا اخي، خلاص حطنا ننام براحتنا، يلا روح يلا. راح اجيب الشرطة العاد، انا راح اجيب الشرطة. خلاص يا اخي ما عندك اثبات، شنو يا اخي ما سرقنا اي شيء؟ انا عفت الباب مسدود ما خليته مفتوح، اكيد اكو واحد منكم فتحه. يا اخي مو نحن ايش السالفة؟ نحن نايمين من المساء يا اخي، ايش السالفة؟ والله مو نحن. وانت جيتني الصبح همين، انت واخوك جيتني الصبح وبقيت من عندي ودخلت بيتي. تعال ادخل، تعال ادخل، شوف الصندوق، افتح الصندوق، افتح الصندوق. ها اكو اشي؟ اي والله ماكو شيء هنا. خلاص يلا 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 انقلع، يلا انقلع. بس لا، شنو الدليل انه ماكو عندكم شيء؟ يمكن ضامين بمكان. شنو ضامين بمكان يا اخي؟ كل شيء ما عندنا خلاص يعني، فوق السطح عندنا اغراض ما في يا اخي. يمكن عادي، يمكن باي مكان تخلوه. شنو يمكن جوا السرير؟ يمكن جوا السرير. خليه يا اخي دا يخرب في بيتنا يا اخي، اطلع. خليه اخوك مبين عليه خايف، اكيد اكو فد شيء هنا. لا مو خايف. انت شنو تجينا بالفجر يعني بالليل وتقول اخوي مو خايف؟ اكيد يخاف يا اخي. لا اكيد انتو اكيد مبين عليكم، انتو همين جيتوا ودخلتوا بكيفكم بدون ما انا اسمح لكم. طيب رجع الاسرة يا اخي، حتى الصبح راح يجي. ايش السالفة يا اخي؟ خلنا ننام يا اخي. والله مو نحن، بلكي شخص هناك اللي يشتغل وياك، لو اللي يشتغل في القرية سرقوك، لو ما ادري يا اخي. والله مو نحن. لا انا كنت مراقبهم كلهم وكانوا كلهم دا يشتغلون وياي على نفس الشغلة، فماكو الا انت واخوك، واحد من عندكم، لو اثنينكم يمكن مشتركين بنفس الجريمة. شوف ليش كل البلوكات هاي خضراء ما عدا هاي طين؟ اكيد اكو فد شيء جواها، اكيد. ماكو شيء يا اخي، اطلع من البيت، اطلع من البيت، ماكو شيء. وخر خلي اشوف، وخر. لا بس انا راح اجيب، بس اروح اجيب هذا الشفط واجي احفر البيت، اشوف ادور على الاغراض مالتي. خلي اجيب بس. خوي ايش رايك نشرد؟ خوي راح يقفطنا. خوي نشرد؟ انا جيت هسه ادور. لا يا اخي ما في شيء، ما تدخل البيت. وخر خل ادور. يلا اشرد خوي، اشرد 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 خوي، اشرد. مواردي لقيته، مواردي. اشرد خوي. طلعوا حرامية، وانا كنت اريد اساعدهم. يلا تعال خوي، تعال. اي في صندوق هنا، خلينا ناخذ كل شيء، خلينا ناخذ كل شيء. اي حلو، في TNT. ايش رايك خوي؟ ايش رايك نفجر بيته؟ تعال خذ ججاحه، خذ. okay عندنا دروع، يلا الزم لك هاي خوي، ارزم لك بنطلون خوي. okay اعتقد صرنا اغنياء والله، هذول الموارد كلش حلوات. ها خوي ايش رايك نروح نفجر بيته؟ لان عارف مكاننا السري، لان بيه كثير موارد ذا. ايش رايك نروح؟ يلا تعال يلا تعال، لازم نفجر بيته حتى ننتقم. يلا تعال. ذاك وينه؟ شوف بيته، يعني هو عنده قصر وما يريد ينطينا ولا حبة اكل، تخيل يعني والله كلش طماع. هذا شنو؟ لا دا يكسر بيتنا. هي يا ورع، لا ليش كذا بيتنا؟ لا شرد. تعال والله، تعال خوي تعال نفجر بيته. تعال ما يستاهل ذا، لازم نفجر له بيته. يلا خلاص، يلا اطلع. خلاص يلا مع السلامة بيتك. يلا هسه راح تشوف، ها تكسر لنا بيتنا. يلا ابلع. لا فجرتوا بيتي. yep فجرنا بيتك لانك كسرت لنا البيت حقنا. يلا احرقها. لا اطلع برا هسه اجيب لكم الشرطة. احرق البيت. خنطب. لا اطلع برا. هي okay كسر البيت، خربها، خرب البيت. يلا. لا راح ادق على الشرطة، خليني ادق عليهم. لا راح يدق على الشرطة. خوي يلا نشرد خوي، يلا خوي نشرد، يلا تعال. لا خوي، لا مات خوي، لا ليش كده؟ ليش؟ انتوا حرقتوا بيتي واعتديتوا على ممتلكاتي وجيتوا تبوقون من عندي بالبداية. ليش قتلت خوي يا اخي؟ انتوا اخذتوا مواردي وضميتوها يمكم، حتى ما اعترفتوا بهذا الشيء، انا جيت ودورت عليها. طيب حتى اذا سرقنا يا اخي ليش تقتل خوي؟ يا اخي بس ذاك الشخص اقرب شخص لإلي، ليش هسه راح ابقاني ومنو؟ لا ليش كده؟ عادي انت ابقى وحدك. ايش سويت لك يا اخي؟ ايش سويت لك؟ ليش؟ ايه دق المنبه، هسه لازم استيقظ. okay دقيقة والله لا انتقم لك يا اخوي، بس ثواني. والله صار لي اسبوعين واني اتجمع في كل ذا TNT او المتفجرات حتى اروح افجر ذا البيت اللي قتلك. والله لا انتقم لك يا اخوي. okay والله لا انتقم لك يا اخوي، والله عدله بيته. okay خلي اروح لهنا. okay احط المتفجرات زي كذا. يلا نام يلا خلاص، هسه راح تتفجر انت وبيتك. ها تقتل خوي، والله لا اشوفك يا ورع. خلاص okay نحط المتفجرات في كل مكان. والله لا افجرك، والله لا افجرك. اوه ايش قاعد تسوي؟ ايش قاعد تسوي؟ ها okay. لا راح تفجر المكان كله. ليش؟ لا فجرت المكان. انت قتلت خوي فلازم تتعاقب. تعال لازم. لا تعال، واني ونايم وتفجر حتى. تعال. لا فجرت بيتي. وهمينة تريد تقتلني همينة. yep اريد اقتلك لانك انت قتلت اخوي، لازم اخذ بتاره. تعال تعال، ما راح اخليك، ما راح اخليك، راح اشرد. تعال. لا تعال. لا لا، خليني خليني خليني، ارجوك ارجوك، خليني ارجوك. تعال والله لا اقتلك، والله لا انتقم. موت موت، خلاص يلا مع السلامة، خلاص والله انتقمت لك خوي. اي الحمد لله انتقمت الخوي، وهسه مطمئن اني، خلاص الحمد لله. والله شو اسوي هسه اني؟